عندنا الليفر، عندنا سبلين، عندنا كدنيز، عندنا بلدر، وعندنا طبعا الباور. فهي عاده هو الليفر هو اكثر شيء، يعني السبلين يعني لا لارج، يعني تعرفون 3 تايمز اللارج سبلين، يلا شو يسوي؟ يلا يكون جاست بالبابل. 3 تايمز اللارج يلا يكون جاست بالبابل. الليفر عاده هو الاقرب شيء يعني للسوليد اورجنز بالاكزامينيشن. فهذا لما يكون الاسايتس عند المريض وليفر اللارج، الليفر يكون جوا ايدي بس انا ما دا احس اكو اسايتس، فشو اسوي؟ انتبهوا عليه، هذا مكان الليفر، شو اسوي؟ انا مو دفعته، اندفع، ايش سوى؟ رجع طخ ايدي مره ثانيه، طخ ايدي مره ثانيه. زين؟ بالكدني باي مانيوال، يعني بتاع قصدك افرق الفلويد حتى يرسم يجي الاورجان. هاي بالضبط، يعني دفعي يرجع، يعني كانه مطوف هو وين الفلويد. هاي يسموها البالون. شلون نسوي بالبيشن للبلادر او اليوترس؟ نفس الشيء، اثنيناتهم نفس الطريقه. بالبيشن او البلادر، يوناني البلادر اور يوترس، هي شنو؟ بهاي الطريقه بالليفت هاند نجي من الامبلايكس وننزل، راح نحس بالدوم اوف ذا يوترس او دوم اوف ذا بلادر. اوكي؟ هذه واحد، هاي طريقه. الطريقه الثانيه شلون اتاكد انه هذه بلادر او يوترس؟ شلون اتاكد انه افرق بين this is uterus or bladder؟ البلادر cannot get below the pubis، يعني ما اقدر اضرب جوا البيوبس لان هي صايره ويا البيوبك بون، فما اقدر اضرب. متخيلين لو لا؟ انتبهوا عليه، هي شبيهه البلادر، هي انترابرتونيال بارت وهي اكسترابرتونيال بارت. الاكسترابرتونيال بارت وين جاي؟ من السيمفيس بيوبس وصاعد وين ابدومينال وول. فلما تصعد البلادر تسوي ديستنشن توصل لهنا، اكو سبيس بعد بينها وبين السيمفيسز؟ ماكو، فما اقدر انا اخليه. بينما اليوترس اذا امتي بلادر اقدر اضغط له، ما اقدر اكو مجال. فاذا تفرق بين اليوترس والبلادر، هذا طبعا بالفيميل، بالميل ما عندنا، بالميل هو هاي البلادر. فالدوم of the urine bladder should be examined by this way. وبعد شلون نتاكد انه this is bladder not colon؟ سويت له بركشن طلعت دلنس. اذا هذه دل وهاي الدوم هذه موجوده وكانت get below the symphysis. This is meaning this is the urinary bladder. liver exam حكينا عليه، عندنا طريقتين. هاي الطريقه نجيب هذه الاصابع، نجي نصعد من الرايت اليك فوسيوم، نصعد نحس الايدج اوف ذا ليفر. حسينا الايدج اوف ذا ليفر. as a patient to take deep breath. صارت الايدج، صارت سليبنج عليه، يعني اندفع الليفر فسليب، صار سليب بيها. اوكي، ايش قد المسافه بين الكوستال مارجن، لور كوستال مارجن والايدج؟ 2 سي ام، فنقول 2 سي ام بلو كوستال مارجن. زين بعد شو نسوي؟ تندر اور نوت؟ نوت تندر اور تندر بالهيباتايتس. سموث ايدج لو نودولار ايدج. هاي المكان اللي جوا اللي بين الكوستال مارجن وبين الايدج، هذا شنو؟ سيرفيس. فايش في سيرفيس؟ سموث، نودولار، شنو بي؟ irregular، ما ندري، نشوفها يا سموث نودولار ايدج سموث اور irregular or nodular edge. شارب ايدج مو مشكله. زين بعد شو نسوي؟ نفحص الاسبان بالدرنس. هاي بالنسبه للليفر. الطريقه الثانيه بالاكزامينشن اوف الليفر هي هذه، هيك بهالطريقه نجي نفحص. حسيت الايدج، اسال المريض اقول له اخذ نفس عميق، الايدج سليب جوا ايدي. هاي الطريقه الثانيه. سبلين اكزامينشن. The spleen is enlarged 3 times بالضبط، يعني يلا يكون just palpable. فشو نسوي؟ نحاول نسوي مانوفر يساعدنا بالسبلين اكزام. شو نسوي؟ نحاول نجيب المريض، اول شيء اخلي ايدي ورا الكوستال مارجن مالت الليفت وشويه اجيبها عليه. اجي افحص يا اما ابدي من الليفت اليك فوسي، يا اما من الرايت. اثنيناتهم صحيحات. اجي افحص بهاي اصابع.
حسيت الايج اصعد وياها شوي. اوكي هذه هسه السبلين اللارج. sometimes spleen reaching the umbilicus اقول the edge of the spleen felt at the umbilicus او below the umbilicus. دول جماعه الثلاسيميا والهيماتولوجيكال ديزيز يوصل مرات وين السبلين مالهم للرايت الاكوس هيك. فهذه يكون السبلين hugely اللارج or massive splenomegaly. زين شلون اميزها عن الكدني؟ نفس المكان تقريبا نفس المكان. شلون اميزها عن الكدني؟ بالنوتش. تحسون النوتش طبعا هي صعبه تحسون النوتش يعني الا ذول جماعه الثلاسيميا والثن. زين يلا تحسون النوتش الانتيريور نوتش اوف ذا سبلين اذا تحسوها مع السبلين نوت كدني. الطريقه الثانيه بالديفرنشيشن هي انه يكون دل سبلين والكدني شو تكون ريزونانت قدامها كولون. بعد you cannot get above it بالسبلين. هذا شنو معناته؟ معناته انه السبلين جاي ويا الكوستال مارجن فما يعطينا مجال وين اصعد وراه. الكدني اذا كدني هنا اكو مجال اكو الكولون والسبلين رايح يعني بعيد عنها فيو كان جيت below the coastal margin. you can get below the coastal margin. هذا ايضا بالديفرنشيشن. بعد ديفرنشيشن شنو؟ باي مانيوال اكزامينيشن بالكدني يكون بوزيتيف بينما بالسبلين از نيجاتيف. شلون يعني نسوي باي مانيوال؟ انتبهوا عليه. اخلي ايدي ورا باللوين هنا ورا اللوين مال المريضه ورا الخاصره ادفع الكدني لي فوق. واجي شو اسوي؟ احسها from anterior abdominal wall. اذا هي اللارج او بيها تيومر احسه من ارخ ايدي يروح من عندي التيومر ينزل فيسموه باي مانيوال اكزامينيشن. يعني باي مانيوال يكون اكو اسيستنج بينما السبلين عاده ما له علاقه بالماي مانيوال. باي مانيوال ما ينحس. زين دكتور ايده هاي ايده بس ايده شلون نسويها؟ الباي مانيوال نخلي الايد اليمنى على الخاص. هاي بالنسبه للليفت سايد نخلي هاي الطريقه هيك. زين واجي افحص الكدني ادفع. انا شو اسوي؟ ادفع الكدني انتيريورلي واحسها من فوق بهاي الطريقه. لا بالعكس اخلي اليسرى واحس بهالطريقه. يعني من ادفع تجيني الماس من ارخ ايدي تروح. شنو معناته؟ معناته انه هاي قاعد من تدفع تجيني من ارخ ايدي ترجع لي الكدني. اوكي هاي كدني كامله. يعني عندنا تقريبا اكو بعض الساينز بالابدومن مثلا نفحصها بالبالبيشن. مثلا بالبالبيشن نشوف ريباوند تندرنس. شنو هو الريباوند تندرنس؟ بين اور ريليز. ريباوند يعني شو نسوي؟ ندوس. شو اسوي؟ اسوي ريليز. الفلين بيريتونيوم ايش راح يصير بيه؟ ستريتش. مو من تهد ايدك شو يصير بالمصل؟ المصل من هنا كنت دايسها سوت البيريتونيوم نزلته. من اهد ايدي مفاجئه المصل شو يصير بيها؟ المصل ريتيرن تو نورمال. ايش راح تسوي للبيريتونيوم؟ السحبه. من السحبه شو يصير؟ هو الفليم شو يصير بين. هاي طريقه للريباوند. الطريقه الثانيه مال الريباوند يسوي تابينج تيست. هذا التابينج تيست يسووه ذول اللي عندهم سيفير بين لان اذا تسويه ريباوند تندنس هو عنده سيفير بين يمكن يشوك المريض. ليش يشوك؟ لان البين كلش قوي. فشو نسوي؟ نسوي تابينج مرتين. هاي التابينج هي راح تسوي كانه ضغط بسيط على المصل والمصل راح تسحب شويه البيريتونيوم راح يساعدنا بين بس البين اخف مما لو كان انا ضغطت عليه. زين؟ اذا عندنا ريباوند تندنس هاي ساين. عندنا ساين يسموه ميرفي. شنو هي الميرفي؟ ميرفي هي الاكزامينشن فور اكيوت كوليسيستايتس اور هيباتايتس. اجي افحص نفس فحص الليفر بالضبط. اجي افحص هيك بهالطريقه وشوف للمريض اوصلت للليفر او الجول بلادر سايد. هذا الجول بلادر سايد at the end of the 9th costal cartilage. هذا المكان. اقول للمريض اخذ نفس عميق. من ياخذ نفس عميق شو اسوي اني؟ وين النفس مالته شو اسوي؟ اضغط. هو دفاع الجول بلادر اللي جوا. انا سويت؟ دفعت ايدي عليها. ايش سويت لها؟ سويت لها بين يعني طخيتها. يعني لجمت الجول بلادر. هي الفليم اللي صار عنده المريض يسوي لزم نفسه. ليش لزم نفسه؟
هولد بريث لانه من نزل الليفر والجوبلر انا طخيتها فسوى فين فصار ريفلكس عنده وقف النفس. هاي يسموه ميرفي بوزيتيف. ميرفي ساين بوزيتيف. واضح؟ فهذني شلون الطريقه الثانيه للميرفي. هاي الطريقه تخلي اصابعك ذني على الكوستال مارجن والابهام على الجوبلر. هاي الطريقه. هاي شو تقول للمريض؟ تقول للمريض شنو؟ اخذ نفس عميق. شو تسوي من ياخذ نفس عميق؟ تضغط بالثumb. وين ضغطت ثاني؟ هو نزل الجولدر اللي جوا، انا ضغطت عليها صار عنده بين ولزم نفسه. الطبيعي اللي ما عنده ميرفي يعني نيجاتيف شو يسوي؟ بيبقى يتنفس طبيعي حتى لا تضغط لان الجولدر هي نوت بينفول. واضح؟ هاي يسموه ميرفي ساين. اذا عندنا ريباوند تندرنس اني سايد اوف ابدومن كان بيجيب ريباوند تندرنس. ميرفي ساين عندنا روفزنج ساين. روفزنج شنو هي؟ بالاكيوت ابندسايتس صار الالم نضغط على بالياك فوسيل يصير البين وين؟ باليمين. ليش؟ لان انت راح تضغط بالياك فوسيل الباول ما راح يتحرك باتجاه اليمنى، يعني انا راح اسوي له ديسبليسمنت في الباول وين؟ لليمين. اليمين شكو بيها؟ الفليم ابندكس. الابندكس ما راح تروح على الباول شو يصير؟ يعني الم يصير بين. فتقول يقول لك دكتور تقول له يعني هسه سويت لك هاي الحركه الساربه يقول له دكتور والله انا حسيت الم باليمنى. انت قاعد تدوس بليس انا احس الالم باليمنى يعني ما احسه جوا ايدي. بينما اذا احس الالم جوا ايدي هاي ابندكس اور نوت؟ هاي نوت ابندكس، ممكن يكون اذر باثولوجي. وين؟ اي شنو هي معناتها؟ يعني ما اتذكر الاسم بس هي معناتها يعني this is pathology of the left fossa. ممكن يكون sigmoid diverticulitis، ممكن يكون اوفرايتس، سالبنجايتس، any pathology or other pathology. رامبيرغ ساين. رامبيرغ اي الاسماء هذول من ساين. زين شنو عندنا بعد؟ بالاسكولتيشن الاسكولتيشن كم مره نستعملها فور باول ساوند. اكثر مكان يفيدني هو رايت يكفس يمين يوتيكال ضاد. الباول ساوند يا اما هي نورمال يعني 3 to 4 or 5 باول ساوند per minute او هايبر اكتيف او اكزاجريتد. هايبر اكتيف تقريبا من 9 من يصير 10 وفوقها اكزاجريتد. جوا الاثنين وحده او اثنين هاي هايبر اكتيف. ابسنت يعني هاي الياس يعني 0 الياس. هايبر اكتيف نورمال هايبر اكتيف اكزاجريتد. هاي بالنسبه للباور ساوند. الياس مو باور ساوند اسمه موفمنت اوف فلويد. اي نسمع جرجل اوف فلويد يتحرك الفلويد بس هي مو باور ساوند. مو باور ساوند. الكبيرات يسمعون الباور ساوند النورمال يعني حتى لا يعني كل ما يفحص باور ساوند مالته هذا ورا الميل افحصوا الباور ساوند مالته حتى تتعودون عليه. الجرجل كله موجه مع المي شلون تسمعون المي شيء مع المي يعني حركه الماء بالتيوب هو هذا يسموه جرجل بس هو هي زيرو. بالنسبه للاذر يوز اوف ستيثوسكوب از for what? renal artery stenosis همين نفحص او الماس شو بيها؟ الماس بيها pulsation فنسمع البروي يعني ممكن يكون انيوريزم مثلا فنسمع على الستيثوسكوب ونخليه على مود نسمع بروي خليه هنا على السايد او كده بالضبط او هاي renal artery